السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي، عاملين ايه؟ اهلا وسهلا بكم في قناة وفي الكروشيه. ان شاء الله هنعمل النهاردة مع بعض فيديو جديد بغرزة جديدة ومختلفة وسهلة للمبتدئين ان شاء الله. هنا انا هستخدم في الغرزة بتاعتي ابرة رقم 3 عشان الخيط ده رفيع. هنبدأ نعمل مع بعض غرزة البداية بتاعتنا ان شاء الله. انا في العينة دي او في الغرزة دي بستخدم عدد يقبل القسمة على 3، يعني 6 9 12 وهكذا. انا في العينة دي هعملها عبارة عن 21 سلسلة. خلصت عدد السلاسل بتاعتي وهي عبارة عن 21 سلسلة. هبدأ ان اشتغل في الغرزة بتاعتي. هعد اول سلسلة والتانية والتالتة وهدخل في الرابعة. هعمل غرزة العمود وهدخل في السلسلة اللي بعدها هعمل غرزة العمود، هاخد لفة وادخل في السلسلة واطلع بلفة، يبقى معايا 3. هاخد لفة واطلع من 2 واخد لفة تانية واطلع من 2 الباقيين، وهكذا على نفس التسلسل بقية الصف. يبقى انا اول صف عندي بيكون عبارة عن 21 سلسلة. تاني صف بسيب اول 3 سلاسل وبدخل في الرابعة واعمل عمود. هنا خلاص اهو خلصت اول صف زي ما اتفقنا، وهرتفع سلسلة وهبدأ اعمل الصف التاني. هدخل من اول فراغ بيقابلني، هخش من ورا العمود الاولاني وهاخد لفة وهطلع بغرزة حشو. تاني هدخل من تاني فراغ وهدخل من ورا العمود التاني وهاخد لفة وهخرج بغرزة حشو. هكذا هدخل من تالت فراغ من ورا العمود وهطلع بلفة وهعمل غرزة حشو. هدخل من الفراغ اللي بعده من ورا العمود وهطلع بحشو. زي ما انتوا شايفين اهو، بدخل من الفراغ من ورا العمود واطلع بحشو.
اخر بقى عمود بدخل في اخر سلسلة اللي هي التالتة وبعمل حشو عادية. تمام. بص هنا الغرزة شكلها انسيابي وجميلة ازاي، غرزة بارزة، غرزة حشو بارزة، اتمنى تكون واضحة، غرزة حشو بارزة. ده تاني صف. هلف الشغل وابدأ اعمل 3 سلاسل والف الشغل تاني، وبدخل بقى في السلسلة العادية اللي من فوق، مش بدخل في السلسلة البارزة، بدخل فوق اول عمود بيقابلني واعمل عمود عادي، تاني عمود وهعمل عمود، والتالت والرابع، وهكمل لباقي الصف. هنا خلاص وصلنا لنهاية الصف التالت اللي هو عبارة عن عمود بلفة. بدخل في اخر غرزة حشو عملتها عشان اعمل فوقها عمود عشان الشغل يكون مظبوط معايا زي ما انتوا شايفين اهو. شوف شكل الغرزة جميل ازاي. الف الشغل، ارتفع سلسلة والف الشغل، وفي اول فراغ هيقابلني هدخل من ورا العمود وهعمل حشو اهو، وهكذا بدخل من ورا العمود وبعمل حشو في الفراغ، بدخل من ورا الفراغ الفوقاني وبعمل حشو من فوق العمود، مش من ورا العمود، من فوق العمود، يعني من فوق العمود من فوق. بعمل اخر غرزة حشو في الصف اهو. ده شكل الغرزة بتاعتي، شكلها جميل جدا وانسيابي وسهلة. هبدأ اني ارتفع 3 سلاسل بداية للصف الجديد، وباخد لفة وبدخل في اول سلسلة بتقابلني من فوق، مش السلسلة البارزة، مش الغرزة البارزة، لا الغرزة الفوقانية اللي هي الأساسية، وبعمل فيها عمود، وهكذا الغرزة اللي بعدها هعمل فيها عمود. ده هيكون نفس التسلسل بتاع الصف كله.
هنا خلاص اهو. نعمل اخر عمود. ده ما شاء الله شكل الغرزة بتاعتي، شكلها جميل ازاي وبارزة، يعني اسمها غرزة العمود وفوقيها غرزة الحشو البارزة. اتمنى الفيديو يكون عجبكم وتكونوا استفدتوا. فعلوا الجرس ومتنسوش تعملوا لايك عشان يوصلكم كل جديد ان شاء الله من القناة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.